عصرونية اليوم من مطعم 99 جريل. السندويشة هي سموكد برجر. طبعا هاي المرة الأولى اللي أجرب بها هذا المطعم. شوف شكلها رهيب ما شاء الله. نطاوج الباكيت، يلا نخليه بالجنطة حتى تكفي. شريحة اللحم اختاريتها 200 غرام وهسه نذوقها بسم الله. هذا هو شكل البرجراية الحقيقي. طبعا هسه انا دا افتر مربع واحد هنا بالنص حديقة، ودا اروح بهذا الشارع وارجع هيجي متونس، هدوء، شوارع كلها خضار، واكل براحتي. نكهة اللحم كلش طيبة، يعني البهارات مالته تخبل، شوية اسما بهيجي شوية حار يعني، ورهيب بصراحة. السلام عليكم. على راسي، على راسي عمي، رحم الله والديك. حتى ما تصير سعرات هواي نختمها بمشروب دايت. هلا. والوجبة الجاية راح تكون من اختياركم. علقوا لي باسم الوجبة اللي حابين اجربها بالفيديو القادم.